بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي تلاميذ بكالوريا آداب والميزانية، الخيار الفرنسي والخيار العربي. في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله نحاولوا باش نتابعوا الدرس ديال لا نوسيون دو لوجيك. إذا وبالضبط في هذا الفيديو إن شاء الله نشوفوا الفقرة المتعلقة لا نيغاسيون دون بروبوزيسيون، يعني نفي عبارة. نحاول باش نشرحوها في هذا الفيديو إن شاء الله. نفي عبارة. إذا فسبق لينا شفنا العبارة أي لا بروبوزيسيون، شفنا لا ديفينيسيون ديالها وعطينا الأمثلة فيها، ويمكن لكم ترجعوا للفيديو السابق إن شاء الله باش تحاولوا باش تستوعبوا ما معنى لا بروبوزيسيون. إذا فبالنسبة لنا في عبارة نحاول باش نلخصها لكم دابا. إذا لنفترض أن مثلا عندنا واحد العبارة بي مثلا، داكوغ، هذه عبارة بي مثلا مزالينها بي لا ليتر بي. إذا شنو هو لا نيغاسيون ديالها؟ إلا درنا لا نيغاسيون، قالك عطينا لا نيغاسيون ديالها، علاش كنحصلو على عبارة أخرى، داكوغ، اللي كنرمزو ليها بمعنى نفس لا ليتر، غير هنا كدير باغ، كدير بي باغ فتحة، أو كنديرو هنا لا ليتر بي ونديرو هنا بحال زد، بحال هاكا بحال زد. هادي كتقرا نون بي، وبالعربية كتقرا نفي بي، داكوغ. غنشوفو دابا شنو هو العلاقة ما بين هاد العبارة الأولى اللي هي بي و ما بين النفي ديالها. إذا العلاقة اللي بيناتهم يعني بسيطة. إذا شنو هي العلاقة بيناتهم؟ إلا كانت هاد العبارة بي صحيحة فغي، العبارة لا نيغاسيون ديالها كيكون فوس، تكون خاطئة. إلا كانت هادي صحيحة، العبارة الأولى صحيحة، ملي غنديرو لا نيغاسيون، إلا درنا لا نيغاسيون كنحصلو على واحد العبارة اللي كنرمز لها بهاد الرمز وكتكون فوس، والعكس صحيح. إلا كانت هادي فوس، أخرى غادي تكون فغي، داكوغ. دونك غنعطيكم مثلا بعض الأمثلة. إكزومبل، ناخدو مثلا دوني، مثلا نعطيو لا نيغاسيون ديال هاد لي بروبوزيسيون. دوني la négation des propositions suivantes. يعطي اللغة العربية أعطي نفي العبارات التالية. غنعطيكم مثلا عدة عبارات. مثلا العبارة الأولى مثلا نفترض مثلا رمزيناها بي، هنا غندير مثلا دو أبارتيان تا إن، لونسومبل إن، يعني اثنان تنتمي إلى إن، صافي. ناخدو مثلا العبارة الثانية، مثلا نرمزو ليها مثلا بكي، داكوغ. هاد العبارة ممكن نرمزو ليها بعدة رموز، بي كي ار إكسيتيرا. مثلا نديرو هنايا جذر مربع 3 أكبر قطعا من جذر مربع 2 مثلا، داكوغ. ناخدو مثلا العبارة 3 مثلا نرمزو ليها ب ار، غندير هنا مثلا كل كو سوا. هاد كل كو سوا راه شفناها، داكوغ. كل كو سوا مثلا إكس appartient à R، ensemble R. مثلا هنا غندير X أصغر من أو تساوي صفر مثلا. ناخد مثلا المثال الرابع، S، la proposition مثلا S. ندير هنا مثلا il existe au moins N appartient à N مثلا، tel que racine carrée de N appartient à N مثلا. مطلوب منا نعطيو لا نيغاسيون ديال هاد لي بروبوزيسيون، داكوغ. إذا ردو معايا بان هنايا، إذا قلنا بأن لا نيغاسيون ديال واحد لا بروبوزيسيون بي، أول حاجة هي بي باغ مع استعمال الرمز ولا هذا، داكوغ. وشنو هي العلاقة بيناتهم؟ يعني إلا كانت هادي صحيحة
خصنا نيغاسيون يكون خاطئ والعكس صحيح. إذا غادي نبدا مثلا بالأولى. مثلا نبدا مثلا نجاوب على المثال الأول. داكوغ. غنجي هنايا. إذا لا ريبونس غادي نحاول نديرها باش ننظمو الجواب ديالنا. ممكن نديرها سو فورم دان طابلو، نديرها على شكل جدول. غندير هنا مثلا بروبوزيسيون، ندير هنا مثلا العبارة، وندير هنا نيغاسيون ديالها. داكوغ، لا نيغاسيون. داكوغ. غنبداو مثلا بهاد العبارة هادي بي مثلا. داكوغ. دونك بي دو ابارتيان تا ان، قالك اثنان ينتمي إلى ان. دونك شنو هو لا نيغاسيون ديالها؟ ردوا معايا. دونك قلنا بأن كنديرو بي هنايا، الرمز كيبقى، الليتر كتبقى هي. اش كنضيفو عليها؟ كنضيفو عليها واحد باغ هنايا، باغ. داكوغ. باغ فتحة. اش غندير هنا؟ دو غتبقى دو. هنا اش غادي نديرو؟ هنا عندنا ينتمي، إذا هنا سندير لا ينتمي، n'appartient pas à n، l'ensemble n. l'ensemble n تكركم بها هي مجموعة الأعداد الطبيعية، مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. l'ensemble دي زونتيي ناتوريل. داكوغ. يعني كتبدا من 0 1 2 3 اكسيتيرا. كنا سبقينا شرحناها في الفيديو السابق. غنمر دابا بهاد الحالة هادي. مثلا لا بروبوزيسيون كي، قالك هنا racine carré de 3 est strictement supérieur à racine carré ديال 2. يعني جذرهم باء 3 كبر خطأ من جذرهم باء 2. إذا اش غندير؟ أول حاجة لا لتر كي غنحافظو عليها. واش غنضيفو؟ غنضيفو ليها واحد فتحة هنايا. داكوغ. أولا تستعمل داك الرمز اللي وريتكم السابق بحال 7. دونك كي باغ اش غادي ندير هنا؟ غاسين كاري دو 3 غتبقى هي واحد الأعداد ميمكنش يتغيرو. شكون اللي غيتغير؟ الرمز. إذا الرمز كتلاحظوا بأن فيه أكبر قطعا، النفي ديال أكبر قطعا شنو هو؟ أصغر من أو تساوي دائما. داكوغ. إذا أصغر من أو تساوي جذرهم باء 2. غنمشيو مثلا لثلاثة. قالك هنا كلكو سوا، مهما تكون إكس كتنتمي لإغ، كلكو سوا إكس أبارتيان تا إغ هي مجموعة الأعداد الحقيقية. قالك هنا إكس أصغر من أو يساوي 0. إذا انتبهوا معايا هنايا، سبقينا شفنا كلكو سوا، شفنا مكملين دو كونتيفيكاتور، جوج لي كونتيفيكاتور. كاين هاد الكونتيفيكاتور كلكو سوا، وكاين il existe au moins، يعني كاين مهما يكون، وكاين يوجد على الأقل. إذا اش غادي ندير؟ غنجيو هنا غنديرو لا نيغاسيون ديالها. إذا شنو هو النفي ديال هادي؟ غنديرو هنا باغ، كنزيدو فتحة على هادي. غنجيو لهنايا، لاحظوا معايا، مادام عندكم هنا الكونتيفيكاتور اللي كيتسمى كونتيفيكاتور يونيفرسيل كيلكو سوا، غادي ترجع il existe، غتبدل il existe au moins x. هنا كتلاحظوا معايا اش غنديرو؟ ما غاديش نديرو لا ينتمي. لماذا؟ لأن ملي كيكون شي متغير هنايا مرتبط بالكونتيفيكاتور، ملي كيكون مرتبط بهذا أولا بهذا، إلا غيرنا غير هذا مثلا، إلا غيرنا هذا بالنفي ديالو، لا داعي أننا نغيرو هذا. داكوغ. يعني تيبقى هذا كيما هو، حيت كاين في الداخل هنا. دونك إكس أبارتيان تا إغ. إذا اش غادي نديرو؟ عندنا إكس أصغر من أو تساوي، إذا غادي نردوها أكبر قطعا من الصفر. داكوغ. غنمشيو دابا لهنايا 4. إس لا بروبوزي العبارة إس، قالك هنا il existe au moins، قالك يوجد على الأقل. هذا كيتقرا يوجد على الأقل بالعربية، وكيتقرا بالفرنسي il existe au moins. n ينتمي إلى n، قالك هنا يوجد على الأقل واحد العدد طبيعي n صغيرة، بحيث أن جذر مربع n
كتنتمي ل ان. داكوغ. غنشوفو دابا لا نيغاسيون ديالها. شنو هي لا نيغاسيون ديالها؟ اول حاجه اس غنديرو فوق منا باغ هنا فتحه. غنجيو هنا شنو قلت لكم بان الا عندكم لا نيغاسيون ديال هذا هو هذا ولا نيغاسيون ديال هذا هو هذا، اذا عندنا هذا الاكزيستومون غادي تبدل كلكو سوا. اذا ان هنا ما غاديش نديرو لا ينتمي، شرحتها لكم دابا. هنا غنخليو هادي حيت مرتبطه بالكونتيفيكاتور. هنا اش غادي نديرو؟ هادي اللي لا ينتمي، هادي ينتمي اللي كان على برا غتبدل غاسين كاري ديال ان لا تنتمي. داكوغ. لا n'appartient pas à n. هذا هو النفي، هذا هو الجواب ديال لي زيكزامبل. اذا هنا قبل بعد ما فهمنا لا نيغاسيون، دونك غادي نحاول باش نعطيكم واحد الملخص او لا ملخص اللي كيتعلق بلا نيغاسيون ديال بعض الرموز الرياضيه. داكوغ. انا نعطيكم مثلا بعض الرموز الرياضيه ونقول لكم لا نيغاسيون ديالها هكذا باش تعقلوا عليها. دونك هنا ممكن ندير هنا نديرهم على شكل جدول. دونك هنايا نديرو ان ريزومي. فوالا. دونك واحد ريزومي. داكوغ. دونك ممكن نجي هنا غندير مثلا سامبول. الرمز سامبول هو رمز. هنا نيغاسيون ديالها. داكوغ. غنبدا مثلا عندنا مثلا تساوي. شنو هو النفي ديالها؟ راه تقريبا النفي عنده نفس المعنى ديال ضد تقريبا. تساوي اذا غادي تكون تخالف. داك الا شفتوها مثلا في شي عباره رياضيه نقول لكم عطونا نيغاسيون اللي كانت تساوي كتبدل تخالف. ابارتيانت يعني اللي هي ينتمي، اذا لا نيغاسيون ديالها النفي ديالها لا ينتمي. اكبر قطعا عاد شفناها دابا، اكبر قطعا كتكون اصغر من او تساوي. اصغر من او لا اصغر قطعا كترجع النفي ديالها في لا نيغاسيون ديالها اكبر من او تساوي. quel que soit كترجع il existe au moins. داكوغ. هذا هو ملخص ديال لا نيغاسيون ديال هاد لي سامبول. داكوغ.